اليوم غادي نبارطاجي معكم ان شاء الله 6 نتاع الكتوبه اللي مهمين بزاف في مجال نتاع التسويق. غينفعوا بزاف الناس اللي خدامين في تقريبا كاع لي دومين تاع الانترنت. لي كوميرس، كاش اون ديليفري، الافيلييت ماركتين، المهم كاع المجالات اللي كتعرفوا. هاد الكتوبه هادو غادي يكون عندهم واحد الوقع كبير، وما كانش عندي صراحه فكره نشاركهم. آه، المهم ما فكرتش فيها وصافي. تا طرحها عليا واحد السيد شاف كتوبه في واحد الفيديو، وقال لي عافاك، واش ممكن تبارطاجي معنا الكتوبه اللي كنشوفو. وقلت صراحه فكره مزيانه غتعاون بزاف نتاع الناس. اذا نبداو الكتاب الاول. كتاب ديال 101 سيلين. هذا كتاب غير صغير ما فيه والو، تقدر تقراه في نص نهار. الكتاب هذا تيدوي على البيع عموما، بحال قلتي لي بازيك نتاع البيع. كاتبو زيك زيغلار، راه كاتب، رجل مبيعات معروف بزاف ميريكان، ودوز حياته كلها في البيع والشراء وبابليك سبيكر. لان هذا الكتاب هذا صراحه ما يدي الكل ولا قريتيه، وغادي يعلمك بزاف على قواعد البيع والشراء، البيزكس. و ماشي غير في الانترنت، حتى الناس اللي كيخدموا البيع 101، معناها تبيع فاس فاس ولا تبيع باغ تليفون ولا كاع الاشكال نتاع البيع والشراء. الكتوبه الثاني اللي غندوز ليهم بجوج كتبهم نفس الكاتب، دوت كوم سيكريتس ديال راسل برانسون. هذا راه كتاب تكون شفتيه غادي يكون داز على عينيك. كاتبو مول ماركتير اللي كريا بيان سير كولابوراسيون مع بزاف الناس، كريا منصه نتاع كليك فانلز. هي باش الناس خدامين دابا حاليا الفانلز ديالهم. وهذا الكتاب ديالو صراحه كتاب زوين. سمحوا لي على الصداع. اذا هذا كتاب زوين لحقاش تيدوي على الماركتين في 2020 2019، المهم في هاد السنوات هادو في الديجيتال ماركتين. تيدوي على الفانالز، تيدوي على السيلز ايميلز، تيدوي على بزاف نتاع لي برانسيب، على الترافيك، بزاف نتاع لي برانسيب اللي خاص الانسان يكون عارفهم. وصراحه بزاف نتاع الناس اللي كيديروا لي كور راه كتلقاهم قاريين بحال هكا الكتب هادو، تقدر تخرج منه كور تبيعو بالفلوس. ما نصحكش دير هاد القضيه، ولكن زعما بغيت نقول لكم بانه راه فيه واحد لافالور كبير. الكتاب الثاني ديالو هو هذا اكسبير سيكريت. اكسبير سيكريت حتى هو كتاب ديال نفس الكاتب راسل برونسون. اذا شنو الفرق بين هاد جوج الكتب؟ هاد الكتب الاول اللي اسمه دوت كوم سيكريتس كيدوي على عموما ديجيتال ماركتينغ في الانترنت كيفاش كيدار، وعلى لي بازيك نتاع الفانلز. الكتاب الثاني اللي هو هذا اللي وريتكم دابا اكسبير سيكريتس كيدوي على كيفاش تبوزيسيونا راسك، كيفاش تبوزيسيونا كانك انت هو الاكسبير في الدومين ديالك. كيفاش تعاود القصص ديالك، ستوريز الناس كيعجبهم يتصنتوا القصص. المهم تيدوي على دي برانسيب بلوز افونسي كل الكتاب الاول. فهمتي الكتاب الاول بحال قلتي البيزكس، الكتاب الثاني تيعاون كيفاش تبني الفولوينز ديالك، كيفاش تتعامل مع الناس، كيفاش تبراندي راسك بهذا المصطلح. حتى هو كتاب مزيان، ننصح اي واحد خدام سيغ انترنت خصو يكون قاري فيه دي برانسيب خدام بهم شحال من واحد حاليا، و وخدامين مزيان. اذا ندوزو للكتاب، جوج كتب الثانيين تما كاتبهم نفس الكاتب. غير هو الفرق هو ان هاد الكتب اللي وريتكم ديال دابا ديال راسل برانسون ديال ولد الزمان ديالنا، الكتب اللي غنوريكم دابا كاتبهم واحد السيد توفى في 1995، يعني كتب قدامين شويه. ولان هاد السيد هذا كان عنده سميتو جين شوارتز، كان عنده اجونس كوبي رايتر، اجونس ماركتر، اجونس تاع الاشهار. والسيد كيعتبر من احسن لي كوبي رايتر في العالم. وهاد السيد هذا راه الكتوبه ديالو كينصحها اي واحد جديد في الكوبي رايتين صراحه، في الماركتين. دوا عليه دانلوك، دوا عليه كليك، هذا راس البرانسان، دوا عليه بزاف تاع الناس. ولا ما يدويو عليه، السيد كان خدام في واحد العصر، دوز اكثر من 30 اكثر من 30 40 عام في الخدمه في الاشهار، في لي ماغازين، في التلفزيون، بزاف نتاع المنصات. عنده جوج كتب. الكتاب الاول
ديالو هو هذا بريليانس بريك ثرو. عرفت بانه يقدر واقيلا غادي يبانوا الكتابات ما تقدر تبان مقلوبه في الكتب في الفيديو، دونك راه غنخلي العناوين في الديسكريبسيون. بريليانس بريك ثرو، هذا الكتاب ماشي د الماركتينغ، كاتب هذاك السيد ماركتر وكوبيراتور، ولكن كتاب ماشي د الماركتينغ. هذا الكتاب تيعلم كيفاش تكتب اي حاجه تكتبها تكون سامبل، تكون مفهومه، وتخلي الناس تتبع معاك وتفهمك شنو بغيتي تقول فاسيلمون. وراه العالم حاليا ديال الانترنت كله مبني على الكتابه. كتبيع برودوي خصك تكتب الديسكريبسيون، كدير الاد خصك تكتب الاد كوبي، خصك تكتب العنوان، خاصك تكتب الكارونتي ديالك، كدير الافيليت ماركتينغ خاصك تكتب، المهم ايميل كتكتب، المهم العالم مبني على الكتابه. يعني هذا الكتاب هذا الا قريتيه غادي تاميليوري كيفاش كتكتب هذاك الشيء ديالك باش يولي سامبل بزاف ويولي عنده واحد لامباكت اكثر، امباكت كبير على الناس. اللي بغيت نقول انا الكتب هادو ما كانوش متوفرين قبل، راه غير ديرنيغمون عاد ولاو عاوتاني كاينين، جو بونس غيكونوا سيغ انترنت، ولكن راه كانوا مفقودين في 2010 2012 2013. ما كنتيش تقدر تلقى هاد الكتب، وكانوا كيتباعوا باثمنه غاليه بزاف في اي باي وفي امازون. هاد جوج الكتوبه كاين اللي وصل حتى $900 للكتاب. الكتاب الثاني ديالو هو بريك ثرو ادفرتايزين. هاد الكتاب هذا كيدوي على الاشهار بواحد الطريقه والكوبي رايتين بواحد الطريقه افونسي بزاف. هو نورمالمون ما تنصحوش للمبتدئين، ولكن انا الراي ديالي الشخصي انه بارفو تقرا شي حاجه افونسي في شي دومين كتفهم شي حوايج بحال كتطلع النيفو، فهمتي، كيبدا يبان لك شي حوايج اللي بازيك تيبدا يبانو لك ساهلين. يعني انا هاد الكتاب هذا صراحه قريتو عجبني بزاف. بريك ثرو ادفرتايزين ديال نفس الكاتب جين شوارتز. كما قلت لكم جين شوارتز راه كيتعتبر من احسن لي كوبي رايتر اللي دازو في العالم، باع الملايين، جو بونس ملايير تاع الدولارات ديال لي برودوي. اذا باقي كتاب واحد، هذا الكتاب تا هو كتب واحد السيد قديم، هو جو بونس حاليا باقي في الحياة، ولكن الاوج ديالو كان في الثمانينات والتسعينات. الكتاب ادويك كوبي رايتين هاند بوك، كاتبو جوزيف شوغرمان. كتاب واعر بزاف وصراحه شيق بزاف في القرايه ديالو. هاد السيد هذا باش تعرفوا تا هو كان عنده شركه تاع الاشهار تاع الادس. قبل فاش ما كانش الفيسبوك ادس، ما كانش جوجل ادس، ما كانش هادشي، ولكن كانوا الناس كيديروا الادس، كانوا كيديروهم في لي ماغازين، كانوا كيديروهم في الجورنالات، كانوا كيديروهم في بار ميل، الميل اللي كيتصيفط بالبرا، كانوا كيديروا في التلفزيون، كانوا بزاف تاع الانواع تاع الاشهار. ولكن لي برينسيپ راه سون لي ميم، باسكو ديما خاصك تبيع لواحد العينه تاع الناس، تسيبلي لي بوزوان ديالهم، تقلب على البرودوي. هاد السيد هذا راه كان كيدير واحد النوع تاع الدروب شيبين اللي كان قديم ديك الساعات، فهمتيني، كان كيقلب على الفورنيسور في هونغ كونغ مثلا، في واحد البرودوي لقى فورنيسور في هونغ كونغ وقالت ليه الادس، داروا في لي ماغازين، داروا في صيفطوا بار ميل البريات البراوات اش كتسميهم الناس، كيشريو الناس داك البرودوي كيجيبوه من هونغ كونغ. يعني برانسيب تاع الدروب شيبين قبل ما يكون كاع الانترنت. هاد السيد هذا راه قدر يبيع، المهم الحماق باع كلشي. هاد السيد باع كلشي، باع الالكترونيك، باع الكتوبه، المهم بزاف نتاع المجالات، وباع الملايين تاع لي برودوي، الى حد انه قدر يبيع طياره دار ليها الادس وباعها باعها في مجله. المهم الكتاب تيدوي على علاش طولت بزاف على الكتاب، حيت عرفتو بانه مهم بزاف، فهمتيني، لان تيدوي على كيفاش دير الاشهار، كيدوي على كيفاش شنو هما ديك بحال قلتي الاوتار اللي خاصك يكونوا عندك، اللي خاصك تقيسهم باش ان تخلي داك السيد يشري عندك الكتاب. اذا هادو هما الكتب اللي كاينين هاد الساعه. كاين كتب اخرين ولكن مبغيتش نكثر عليكم، هادو هما اللي صراحه انا غير هاد الكتب هادو اللي قريتهم تحس بواحد تغير كبير بزاف في الطريقه باش كتخدم وفي الطريقه كيفاش كتشوف الامور، ونصح اي واحد يقراهم. نشوفكم ان شاء الله في فيديو الجاي، بارطاجيو حوايج جداد،
وشكرا على المتابعه ديالكم. اللي عنده شي اقتراح ديال شي كتاب اخر ما دويتش عليه خليه ليا في لي كومونتير، واللي بغى يتوصل ديما بالجديد بيان سور يدير سبسكرايب. والسلام عليكم.